أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم ما شاء الله وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة ما شاء الله والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. إن شاء الله تبارك الله. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. سبحان الله الله أكبر. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك
ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. الله أكبر. कितना अच्छा. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى سبحان الله. الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. لا إله إلا الله لا والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إنا أعطيناك الكوثر ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله